الله يسهل عليك. هنا رانا في l'hôpital تاع بلاطو. قال لك القانون تاع كورونا يدفنوا في نفس الولاية تاعه، ما بغاوش يدوه المحمدية يدفنوه. رانا في la morgue. دروك رانا في la morgue، راكو خطره يجيبوا لنا وجه واحد اخر، مازال ما جابوناش خونا. جيبوا لي شوفه. ها هو وريه direct. الميت ما كانش. الميت ما كانش، مقدر يقول لك قانون مرسوم رئاسي وتبون قال، راه يقول لك بلي تبون قال وطانا مرسوم رئاسي جابوا لنا مراة مسيح حلينا له وجهها شفناه. ما كاش غلطه، هذا ماشي قط، هذا بنادم هذا. ها هو الفيديو، ها هو. ها هو المراة اللي جابوها. ها المراة جابوها، رانا في بلاطو. جابوا لنا مراة. هاي المراة جابوها، ها هو الفيديو تاعها. هاي المراة وراوها من خميس من اللي مات من خلينا وراونا قال صناها مرأة. جيبوها. خليه يخرج دروك، جيبوا لي بويا. ندي ندفنه في بلاده. اولاد الحرام، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. اليهود الكلاب، تقولوا قهواني تاع الرئاسة، الله يلعن بوكم انتم والرئيس تاعكم، الله يلعن بوكم الكلب انتم والرئيس. هذا الرئيس الكلب ولد الحرام، هذا رئيس ولد الحرام، هذا يخرج في القوانين، الله يلعن بوك الكلب. قال لك ندفنوا في نفس الولاية ولد الحرام. يهضر معاك. جابوا لنا مراة، جابوا لنا مراة، ما جابوليش خويا، بيعطوني مراة دفنها. باريكو تتحول اليوم هنا. غادي نجيب كاع اولاد عمي هنا، بني عمي كاع نجيبهم، ندي خويا ندفنه في بلاده. اولاد الحرام، قطة هادي، قطة هادي، الله يلعن بوكم الكلب تغلطوا فيها. غلط قطة هادي تغلطوا فيها، يلعن بوكم الكلب. اليهود الكلاب. انا رايحين، انا رايحين. المسؤول تاع اللي كان يقول ممنوع قانون وتبون قال، الله يلعن دين بوه يجي دروك. هذا المسؤول اللي شيط راه في يومين ولد الحرام، ما عطاناش ندفنوا خونا دروك، قال لك ما كانش، سموه يجيبه من السماء من الارض ولد الحرام. خليه، وين يشده، وين يشده، خليه، وين يشده، وين بغا يزيدونا بصح، وين بغاو يزيدوا، وين بغاو يزيدوا. هذا ما كان لا حرب لا والو، ولاد حرام، زوج تاع الموت راهم يغلطوا فيهم، ما طاقوش يدفنوهم. هذه بلاد هذه، الله يلعن دين بوكم الكلب، الله يلعن بوكم الكلب اولاد الحرام. بلاد ميكي ميت ما صطوش في la mort، نتوما بلاد، نتوما بلاد، الله يلعن والديكم الكلب الكلب، فوطينا عليكم اولاد الحرام. ونروح الميت وين ديتوها؟ الميت وين ديتوه؟ دروك ندوه، دروك ندوه ندفنوه في بلاده اولاد الحرام. ميت ما كاش. يا عيط المسؤول تاعك وين راه؟ ما انا لا في كيره لا والو، مزيان ما كاش كيره. كنا كيره كيصرى لنا ولد عمي. بيطونا مرا ولاد الحرام. اللي ما كاش منها، روح جيبوا ال commissaire اللي كان، روح الدور، روح جيبوا الوالي اللي قال لك قانون. او قالوا يقولوا قانون، من الصباح ربيهم يقولوا قانون، وحنا قالوا لنا طبقوا قانون اولاد الحرام. الجياح الكلاب. وين راه هو؟ عندك كاين، مازال كاين. كان لا فريق ولا والو، ندفن البارح في الليل. وندير البريد ومحمديه ما يكون في الهضرة. قانون قلت لي شو la police يعطوك ورقة، شو والي يعطيك ورقة. ايوا من ديما سيبات. من جهة بصح ما كانش. ما كانش كاع. عيطوني حقي، بغيتو ديروا قانون تاعكم، ديروا قانون تاعكم، عيطوني قانون. عيطوا لي الوالي، هذا ولد القحبه، هذا الوالي ولد الحرام اللي كان يقول القانون ولد الحرام، يجي يضربك يطبق لي قانون. الله يلعن والديك الوالي، الله يلعن والديك الكلب الكلب الوالي، الله يلعن والديك، الله يلعن والديك الكلب الوالي. انت كنت تقول تجيب له ما نعطيهلكش، انت كنت ما نعطيهكمش، ما بغيتش تعطيه لنا الصباح، ما بغيتش تعطيه لنا الصباح. les cachets. انت عندك يا صباح لا قلت لنا ما نعطيهكمش. عندك service تاع كوفيد. بويا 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 يا ديكو. انت هو خاصني مش عاقل عليك، لازم ناكل الدواء. انت مول عاطوم نعقل عليك غاية على ال service تاع كوفيد. انت يا نروح نجيب لك directrice de garde، directrice de garde كانت واقفة معايا. كنت تاعنا صباح خلينا نروح. لا عاقل عليه هذا. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم اولاد الحرام، الطغاة الكلاب. رانا في يومين هنا اولاد الحرام، ما باش تعطونا اوراقينا، باش تعطونا خونا. ومين قلنا لكم دفنوها الكلاب كيما راكم تقولوا، وطب ودفنوا كيما بالقانون تاعكم اولاد الحرام. قلتوا لنا ما صناش، قلتوا لنا ما صناش الكلاب. الله يلعن والديكم الكلب. على راكم في يومين تقول لنا قانون القانون، مي قلنا لكم دفنوه بالقانون تاعكم قلتوا لنا ما صناش. كورونا في 4 شهور في لامور ما كفتاتكش، انت كنت هو في 10 ايام. كورونا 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 ما كفتكش. لا هو انت في 4 شهور هنا دخلت تعرف كورونا فيهم. أو في يومين يا ولاد الحرام، على ما عطيتوهناش. هذا لم بغينا ندفنوه. جايبكم l'ambulance، جايبكم الكواعط، ما بغيتش تسنيوهم منا ولاد الحرام. وين رانا باغيين ندوه حنا؟ وين باغيين ندوه؟ باغيين ندوه ندفنوه ولاد الحرام. ومين قلنا لكم دفنوه بالقانون تاعكم راكم تهضروا عليه، قلتوا لنا ما صناش. دروك تجيبوه الكلاب اليهود. جابوا لنا مرا قلنا كدوها دفنوها تاع حلينا وجهها، مشناها في وجهها لقيناها مرا. خويا عطاني مرا في بلاصته. لو كان ولدك مرة عليك الولي، الولي مرة عليك، مرة على العائلة تاعك الولي، مرة على العائلة تاعك ولد الحرام. اروح شوف ترى ساري. مرة عليك ولد الحرام الولي الكلب الجايح. انت والدراك من عيطوا لك، عيط لك الدراك تاع الولاية تاعنا ولد الحرام، قلت لها انتم راكم متخلفين نعرفوا القانون حنا. الله يجيبها لكم تعرفوا القانون. روح اعطوني خويا دروك، روح اعطيني خويا دروك يا ولد الحرام. لا خويا عطوني مرا بلاصة خويا بندفنه. هايا عيطوا له المسؤولين دروك، دروك عيطوا لنا المسؤولين دروك. يا خويا راني في يومين مشيطيني على خويا، راني في يومين مشيطيني خويا. دروك نديبوني، دروك ندي خويا. جيب لي بويا انا ندفنه، جيب لي بويا ندفنه، جيب لي بويا ندفنه. راهم في يومين ولاد الحرام. قال لك قانون تبون دار، قانون دار، ومين جات في الصح ما صناش. يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة. انتم على ما تقيتوش الله وعطيتونا ندفنوه، على ما تقيتوش الله، على ما تقيتوش الله. الله غير علينا، ربي غير علينا، ربي ماشي عليكم انتم، ربي غير علينا احنا. ما بغيتش تنزلوا الرحمة تخلوا الانسان الميت ندفنوه. يا قاعد تحفروا عليه بويا يجي واللي دفنا في باريس او في المحمدية. هاي يا اللي دفنا في المحمدية. ايوا كنا قاعد تقولوا قانون جريتونا كاع. روحوا السونترال كيف قال الولاية، روح على الولاية قال لك روح مكتبونا يا بويا جيبوه جيبوه. شكري روح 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 روح. قال لك انا حيدير مرة في 3 jours وزاد خويا ما باش تعطوه لنا. وهذا ما عندهش 90 عام، بوه ما عندهش 90 عام. لا نصور خويا نصور حقي هذا. كيما قلتوا القانون تاعكم وحقكم، انا هذا حقي، هذا هو اللي يهضر عليا. انا في يومين عندكم ولاد الحرام ما قيموناش، ولاد الحرام ما يديروهاش فينا، ولاد الحرام قاسونا. تليفون خونوه له، تليفون خونوه له، تليفون خونوه له، ميت ولا تليفون. والله لا خونوه له تليفون. جاب دير لنا 4 ماتوا، 7 دير لنا 4. ايش بدي 4 خويا 4. تسعتين لي، تسعتين لي، اش دير لي تا عيطوا اللي كانوا في السونترال، عيطوا لهم يجوا قول لهم جيبوا اللي كانوا يقولوا القانون وحنا نديروا القانون. كيف قال الولاية، روح على الولاية ما سيبوش كاع à ce point. بزاف عليكم، بزاف عليكم، راكم واقفين باطل، راكم واقفين باطل في السبيطار، كاع راكم واقفين باطل كاع. يا وجينا تا الوالي، هضرنا مع الوالي، هضرنا مع الوالي، وهضرنا مع الدراك، وهضرنا مع ال commissaire، وهضرنا معاهم كاع ولاد الحرام، هضرنا معاهم كاع ولاد الحرام، كاع ولاد الحرام هضرنا معاهم. مفتاح راه في la morgue قال لك دوك ما تكونفيرموش. كاش من هذه كاع عطاونا مرا سي محمد، عطاونا مرا قالنا هاكو دوها دفنوها. الناس وصوالح لا راه كاينه غلطه. كاين وحدين راهم في الفريغو راهم مبلعين عليهم، غادي يجيبوا المفتاح نوصلوا الكذاب لباب الدار. محمد هذا غير كذب، ساعة فنيمه كذابين هذو ولاد حرام. نوصلوا الكذاب باب الدار. ما اصبر راسي، اصبر الله يرحم بوك. ريح محمد الله يرحم بوك، ريح.